بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتنا كل متابعين قناة الحمام الجزائرية. فيديو جديد مع التركي والسحب، الله ما شاء الله. عندنا الحمام التركي القلاب هذا. ما شاء الله. يتقلب الفرناج والدوران، يعني جو الله يبارك، السحب والامطار ما شاء الله. منظر تاع التركي وهو يدور في هكا يدور في الجو. شوف الله يبارك. مغلف بالصافرة، كي يسمع الصافرة يطيحون فوق الدار. سلالة ما شاء الله، غير الطيران والتقلاب. واش من التركي هذاك اللي يطير من حيط لحيط، والله يطير وما يقلبش. والله هذا يطير يطول ويقعد يحوم ويقلب. ها راح بعيد دوك يرجع، رجع هاوليكم. نزل في دار الجيران. صحيح، نزل في دار الجيران.